السلام عليكم، مساء الخير، مساء الانوار، عواش مبروكه. مرحبا بكم معنا في هذا اللايف الجديد اللي غيكون فيه معنا السي مروان اللي كنتظروا الالتحاق ديالو. السي مروان غرناطي صديق عزيز عليا. حنا كنتظروا في الالتحاق ديالو معنا. شكون اللي معنا بعدا؟ اول الملتحقين اش من مدينه؟ شكون؟ اكرام. جميع الاسماء. هلو. بارطاجي سا سغا تري انتريسون. السي مروان صديق غالي عليا وعنده ما يقول ما شاء الله. واحد الصديق اللي ما شاء الله طاقة إيجابية. انتظار الالتحاق ديال الصديق ديالنا. الجديدة. صافا إكرام الجديدة. كومون صافا الناس ديال الجديدة؟ ما بعيداش بزاف الجديدة، سي جوست لا. كنعقل واحد النهار مشيت كنجري حتى للجديدة. مشيت بالجري انا وبوعسرية ويوسف سربوت وامين يونس. دار بيداك الجديدة. جري وحدة. صافي 2 ans. فينك السي مروان؟ باقي ما بنتيش ليا، ما طلعتيش السي مروان. مروان الغرناطي مقدم برامج، صاحب شركة في ليفينمونسيال. انا كنكتب ليهم اونلاين. جو سوي. كتبوا لي جو سوي اون بلان لايف ياك. جو طاطون. دي اس اوبا. يلا السي مروان يلا اعتقنا. اين انت يا مروان؟ اين انت يا جميل؟ بونسوار اسماء. بونسوار هشام. فاتحة مرحبا بك. فاتحة دو طونجي مرحبا بك. ما سور اوسي اللي طونجي. مليح. امينة اللي اوسي طونجي. سي بدر الادريسي تبارك الله عليك. Ah, c'est un rêve à Badr de faire Casamarac en courant, je te jure. Hein. 230 km, c'est faisable, c'est pas vraiment la mer à boire. Il faut juste se préparer, mais on peut le faire. Hein. Salut Hicham Zahar, ça va خويا؟ نحاولوا نعاودوا نعيطوا لمروان. صبروا معنا شوية ها لي زامي، وسعوا خاطركم معنا. حنا كنعاودوا نانفيتيو السي مروان معنا. جو سوي لا. اه tu es là. Eh ben ta caméra aussi elle est là. Bravo عليك. Ajoute. يلا accepte السي مروان. طاطون سي توا لا فوديت. انا غنقدم، غندير الدور ديالك. غندير منشط على طابليت قدامي، الاسئله قدامي. سي كريم الجابري توحشناك اخويا، الله يحفظك. On attend l'acceptation, c'est en cours. Je t'ai re-invité à سي مروان، ما عرفتش علاش من الاولى ما كونيكس. وي. اه. اهلا وسهلا. هلو سي مروان. سي طارق. سيدي. صافا كلشي مزيان؟ صحيحتك في امان الله؟ الله يكبر بيك وانت. الله يخليك. صافا الحمد لله والشكر لله. حنا كونفيني دو لوكس. كونفيني دي لوكس. بصحتك اخويا، بصحتك، هنيئا لك. دابا اون صافا انفيرسي كلشي لي مزيان رول. خويا طارق. دابا اون انفيرسي لي رول. اه انت اللي كنتي كتستهدف الناس. صافي لا سي ديجا انفيرسي. انا اللي غنستهدفك. مرحبا اخويا مرحبا. مرحبا بسي مرحبا والف مروان. مرحبا، نهار كبير هذا. نهار طبوزي هذا، نهار سمين. نهار سمين، ولكن حنا ماشي سمين سمين طبوزيين، بلاتي. حنا فيتا. قول لي كي داير انت الوالد فاهمني. بعدا؟ كي داير صافا طون الحمد بابا؟ لله لاباس بك خويا طارق. صافا لاباس عليه الحمد لله والشكر الما لله. الله ماركي ها، يخليك. باسو لو بونجور، سلم عليه بزاف. الما الله ماركي يحفظك. الله جلست معاك يخليك غير بالله. كان بليزير. بالله ميرسي بوكو. الله يخطيك. صافا سينون.
Ça va très très bien, alhamdoulilah, كلشي نيكال, confinement de luxe, beaucoup d'entraînement, beaucoup de lecture, beaucoup آه. de live. انا راني متبعك تبارك الله عليك. الله يكبر بك خويا مروان. سي عرفتي فاش مروان انا كتقول شي كنعرفك. واحد الله يعطينا، كتبغي تقول شي واحد الله يعطينا حالتك، انا كنقول يا ربي تعطيني حالتك. ويمكن غتسمع في لا حالتك. براتيك دو سبور و لو ريتم و لو ستيل دو في، تبارك الله عليك اخويا. ça donne الله envie يكبر. de vivre en bonne santé فاش كنشوفوك. لا هادشي اللي كنتمناو من الله، الصحة والعافية. سي مروان انا كنعرفك مزيان، كنعرفك مزيان، وصديق ديالي، وخدمت انا وياك بوندون 2 ans. الناس اللي يمكن كيعرفوا ولا ما كيعرفوش، عامين وانا وياك اونصومبل في تيلي ماروك. كانت واحد التجربه اكزاكتومون. ناجحه بالنسبه لي وبالنسبه ليك، عشنا بزاف، كنا كنشوفوا 3 المرات حتى 4 في السيمانه. واشاءت الاقدار ان كل واحد مشى في واحد الطريق. انت دابا مقدم ومنشط في ار تي ام، ار تي ام راديو تلفزيون ماروكان، الاذاعه الاولى. انا كنعرفك ولكن الناس ما كيعرفوكش. شكون هو مروان في عجاله؟ واش نقول لك، مروان هو واحد المواطن مغربي. مروان انسان مواطن مغربي، كبر في عائله عاديه مغربيه. آه، المحمديه. قريت في مدينه المحمديه افكتيفمون. قريت في المدرسه العموميه المغربيه. آه، هادشي اللي كاين. من بعد كانت الدراسه مورا الباك ديالي. من مورا الباك ديالي كنت باغي ندير بزاف ديال الحوايج او ميم طون، وما عرفتش شنو باغي ندير. ولكن دائما الميول، شنقول لك، هاد الميول الصحفي، هاد الميول الفني، هاد الميول كان ديما من عندي وانا صغير. ولكن كنت كنقلب شنو غادي نقرا باش يمكن لي نحقق هاد لو غيف ديالي. اها. ففي ليبوك اون ما كونسيي بليزاداك، المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي. مهم. و على في دو كونكور ديال ليزاداك ما اه. مشيتش ندوز الكونكور. ما مشيتش علاش؟ ندوز الكونكور حيت، علاش؟ وهنا كنقولوا ديك المساله ديال بعض المرات نخلي ولادنا يختاروا شنو بغاو يقراو. هادشي علاش كنقولوها ديما، كانت شويه لانفلونس ديال لونطوراج ديالي في هذيك الوقيته. وشنو بغيتي دير انت، داك الشيء في الفن وراك عارف، وداك الشيء ما غاديش يوكلك الخبز، وغير الفن والتمثيل، وراك عارف التمثيل في المغرب ما خدامش. لا كنقول لهم راه ماشي ضروري ندير التمثيل في المعهد، راه نقدر ندير الاخراج، نقدر ندير التنشيط، نقدر ندير بزاف ديال الحوايج. دونك فوالا، كانت شويه لانفلونس ديال لونطوراج ديالي اللي ماشي ما خلاونيش ندير هذاك الشيء اللي كنت باغي، ولكن اثروا عليا شيئا ما. مم. دونك شنو غندير ما ندير، شنو غندير ما ندير، شنو غندير، اجي غندير الدغوا، غندير القانون. مزيان دروا سي. بريفي فرونسي، دروا بريفي مزيان. فرونسي. فقريت في لافاك ديال المحمديه، قريت القانون، شعبة القانون الخاص باللغة الفرنسية. خديت لا ليسونس ديالي. في هذوك لي 3 زون ديال لا ليسونس بدا العشق ديالي للدومين ديال القانون. صافي دخلت لقيت راسي زعما مزيان، كنت كنقرا مزيان زعما، تادابطيت مع لي شوز وصافي، ومشيت عجبني هذاك الشيء. من بعد ساليت لا ليسونس. اي واحد كيقرا شي حاجه اللي ما كانتش عاجباه في الاول، نورمالمون غيقرا ليسونس، غيشد هذيك الكريطينه اللي كنهضروا عليها وغيمشي يقلب، صافي. يقلب على راسو ديك الساعه. انا لا، انا قررت انني ندير ان ماستر. ما شاء درت ان الله. ماستر اون درو دي زافير. اون ايتي واحد لا فانتين، دوزت لي كونكور وداك الشيء. المهم جبت الكونكور ديال درو دي زافير، دخلت، كنا 20 واحد اللي تخدينا من لافاك، قرينا. ابخي 2 زون خديت الماستر ديالي. في هذيك العامين بون، من السنه الثانيه ديال لافاك ديالي في لا ليسونس. بما ان الميول كان عندي ديما هو هذا العالم ديال التنشيط وديال هذا لو دومين هذا ارتستيك، سي اون فو دير ارتستيك، بغينا نصنفوه فني. كان ديما هذا الميول، وكنت كنمشي كنخدم مع دي زاجونس ديفينمونسيال اون طون كانيماتور ميكرو. شوف كنقرا الدروا، والسبت والحد كنمشي نخدم انيماتور ميكرو، وكنخدم عرفتي ديك العشيه ولا هاد كدبر واحد على الساعه راسك ساعتين. بالعربيه، كدبر على راسك. ندبر على راسي. كنجيب في هذاك الويكاند واحد 1000 درهم ولا 1500 درهم اتيديون. يا سلام. بخير، حياه سعيده. الوغ كو الوالد ديالي ان سيغتان مومون ما بقيتش كنقول ليه عطيني فلوس.
كيقول لي واش خصك شي حاجه، كنقول ليه لا بخير والله ما خصني شي حاجه الحمد لله والشكر لله. سيتي بور مو ان ديفي، بدا كيعجبني الحال، بديت كنرتاح وكنقول شوف انا كنقرا او ميم طون السبت والحد كنخدم على راسي بخير وعلى خير، ما خصني حتى خير. ان جون ايتوديون كيدبر في 1500 درهم السبت والحد، ضربها في 4 ديال لي ويكاند في الشهر، راه يا ليل يا عين. آه. دونك من بعد الماستر ديالي لقيت راسي انني هادشي خاصك زوين اللي تختار، درت. خاصك فوالا. تختار. لا من بعد مشيت وانا كنقرا كندوز دي ستاج، دوزت ستاج في لا بانك، دوزت ستاج في دي سوسيتي في السيرفيس جوريديك. عرفتي فاش كندخل لهذاك ستاج كندوز فيه شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، وكنجلس وكنقول واش زعما مروان انت غتقدر تبقى دير هادشي حياتك كلها؟ تبقى تمشي الصباح تجلس في البيرو، تبقى تقال المشاكل الاداريه والقانونيه ديال الشركه، غادي تصدع الراس كيتسالوا الفلوس لهذا الريكوفرمون المشاكل. واه ميزون كنت محطوط في واحد لو دومور، سيرفيس. ميزون ها دومور، اكتب هذه البروميير ميزون دومور، دوزيام، تخوازيام. الواعره شنو هي الواعره طارق؟ سي آه. كو في واحد لو ستاج ديالي في واحد لا بنك بلا ما نقول السميه، حطوني في سيرفيس ا تي دي، افياتير ديتوندور. عرفتي اللي غيحيدوا ليه شي حاجه من الاملاك ديالو، ولا غيحيدوا ليه شي حاجه من الكونت ديالو، ما خلصش الكريدي. المهم قلت ما يمكنش، لا لا لا, لا ماشي انا، ما نقدرش ندير هذه الخدمه هذه، سي با موا، ما مرتاحش. مروان واخا قريتي 5 سنين مورا الباك، مازال طريق قدامك، مازال تقدر تبدل كل شيء. الحب مازال ديالي امل. الدومين ديال وي صافي قررت ما غاديش نخدم في هذا الشيء طارق، سي بون واخا قريتو ما نخدمش فيه. تما جا لو ديكليك ديال ليفينونسيال، ديال انني كنت كنخدم في الايفنت، دونك ولا عندي واحد لو سافوار فير اون تيرم دورغانيزاسيون ديفينمون، اون تيرم دو نيغوسياسيون، كنتلاقى مع لي كليون كنشوف شنو كيبغيو، كتعجبهم لا بريستاسيون ديالي، كيرتاحوا فاش كنكون كنشرح لهم. اي دايوغ كانوا دي زاجونس في ليبوك لي مالين لي زاجونس ديفينمونسيال اللي كانوا كيعيطوا لي نخدم معاهم. طورات العلاقه ديالنا، ولاو كيعيطوا لي من غير لانيماسيون ديال لي زيفينمون، مي ولاو كيعيطوا لي في لا بريزونطاسيون ديال لي بروجي ديالهم ولي بروبوزيسيون ديالهم مع لي كليون ديالهم. شافوا في ديك الطريقه ديك الاقناع وداك لا نيغوسياسيون، كنشرح مزيان وكنفهم مزيان، كنضحك مع الكليان شويه، الكليان كيخرج ناشط عاجبو الحال، كنقضيو لافير. دونك سكيفي تما بديت كنقول تيا مروان، عندك واحد لي عندك واحد لي كومبيتونس دو نيغوسياسيون، كتجلس مع الناس راك عارف الطريق، كنجلسوا كنضحكوا صافي كنتصاحبوا كنوليو صحاب. دونك هاد لوتي اللي عندي ولا هاد لاكي اللي عندي قدرت انني نقرر. شوف اكسبيريونس ديال كنحضر في دي زيفينمون، جيد ا لورغانيزاسيون ديفينمون، قررت انني غادي ندير لا سوسيتي ديالي. شحال كان في عمرك؟ كانت عندي 24 عام. واو، مانيفيك. ما عمري خدمت في شي شركه بور تو دير، الشركه الاولى اللي خدمت فيها هي الشركه ديالي. طون بروبر باترون، باترون ديال صافي راسك. صافي. مثالي يحتذى بها مروان، تبارك الله عليك، انا فخور بك الله وفخور يحفظك. بانك معنا انا اليوم. حاولت نسبي لك شويه لي شوز، مي ان باركور شويه انا راسي دابا كنجلس مع راسي افيك ان بو دو ريكول، كنقول كيفاش هادشي وقع. فهمتي زعما آه. العقل كيقول ما يمكنش، ولكن راه يمكن. ممكن، كل شيء ممكن. فوالا. كيقول لك لي زونغلي، كيقول لك ذا سكاي از ذا ليميت، السماء هي الحد، ودابا ما بقاتش السماء هي الحد. يعني لا والو، يسوفي دو ريفير، خصك نو تحلم، ليميت. فوالا. تحلم وتخدم على الحلم ديالك، وكل شيء ممكن تحققه. خصك شويه د الوقت، وتعطي الوقت الفوكس، وتعطي المجهود وتصبر، كل شيء تحققه. وتسد ودنيك، سورتو تسد ودنيك ان سيغتان مومون، فاش كتبقى تسمع بزاف لونطوراج ديالك، باغ امور هذاك لونطوراج ديالك، باغ امور ليك كيخاف عليك، سي نورمال، سي هومان. وي. غير هو بعض المرات هذاك الخوف ديالهم كينتقل ليك انت، وكدير قدامك دي فخان، ما كتقدرش تكمل، كتكون باغي تاخذ واحد لا ديسيزيون ما كتاخذهاش حيت راه قالوا لك داك الشيء راه ما غيصدقش. مم. انا شنو كنت كنقول مع راسي؟ ويلا ما صدقش كاع، اش غيوقع؟ اش يوقع؟ عندي الدبلوم ديالي غنمشي نقلب انا على راسي ونخدم. فهمتيني؟ هذا هو الريزونمون اللي كان عندي. انا خلعوني في الاول حتى من لا كرياسيون ديال لونتربريز، ودابا حنا كنهضروا ابري 6 ans ولا 7 ans من لا كرياسيون ديال لونتربريز ديالي، ولينا كنسمعوا
l'entrepreneuriat ولينا كنسمعوا ليطا ولات عندها لا بوليتيك بور انكوراجي لي جون لا كرياسيون دونتربريز بلا بلا ولينا بلا كنسمعوا بلا بلا المقاول الذاتي. بلا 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 ماشي الحقيقة. شوف لا باش غير كنقول لك لا توندونس اللي ولات والغيزونمون اللي ولا سي لونتربرونيا. وي بلونتربرونيا باش يمكن لك تبدل الحياه ديالك، بلونتربرونيا باش يمكن لك تعيش حسن من داكشي اللي كنتي كتصور. اي بيان سور خصك تعرف هو واش غتمشي مروان، في هاد لونتربرونيا. هو مروان من غير الصبعين نقاطعك. هو مروان ليطا ملي كتشجع لونتربرونيا لان ما بقاش عندها القدره ان تخدم كاع لي جون اللي كيخرجوا سوغ لو اكزاكتومون. مارشي دومبلوا، ماشي واي باش يعيشوا افضل ولا يعيشوا احسن ولا كل شيء. لان كنلاحظوا ان انت اونتربرونور وانا اونتربرونور، بجوج عندنا لي سوسيتي ديالنا وعارفين الواقع. راك عارف الواقع زعما اكزاكتومون. واي نجلسوا انا وياك واحد 2 سوايع نعاود لك على الريكوفرومون كي داير، نعاود لك على بيان الشركات سور بيان سور. كي كيستخسروا لي بتيت سوسيتي، كانك الا مابقاش عندك ان فون دغولمون يقدروا يقتلوك. مي الدوله مابقاش عندها القدره باش تخدم هاد لا ماس اللي كتشد الباك وكتشد باباك وكتشد الباك بلس 4 باك بلس 5 لي ماستر لي دكتوراه. عاد كتشجع ان الانيسياتيف ان تكون لونتربرونيا كله ياخذ زمام الامور. حتى انا كنشجع ان كل واحد ياخذ زمام الامور، ما يبقاش يتسنى في الصلاغيه. لان كاين واحد ليبانويسمون كبيره. مروان راك عارف هذه القضيه ملي كتنجح في الشركه ديالك. قول لي بيان سور. العقبات على الشركه ديالك ملي بديتيها، شنو هما المخاوف والعقبات اللي كانوا؟ حنا كنهضروا بيان سور هادشي راه مازال ما درت لا، مازال ما عندي حتى شي تجربه في التلفازه. التلفازه راه بوحدها عاد غتجي من بعد، عاد نهضروا عليها من بعد. مي اون طون كونتربرونور كانوا بزاف ديال العقبات. اولهم انا قلت لك لونطوراج، هو اللي ما كانش تشجيع، وكانوا ديما كيخافوا غدير شركه ناري الضرائب غيغرقوك غيديروا ليك غيفعلوا ليك عندك. باش يا تحبس. ودي الخويا، يا ودي الله يهديكم، الله يهديكم. وهنا فين غيلعب لا، فين غتلعب لا فورماسيون جوريديك ديالي، فين غتلعب معايا مزيان في لا جيستيون، بعدا في المونتاج ديال لا سوسيتي ديالي، في لا كرياسيون دونتربريز ديالي. مم. اي فقدنا السي مروان، ما عرفتش علاش الكاميرا مشات ليه. مي بما ان انا ومروان غنكملوا بما يرجع، هذا فاصل اشهاري. بما ان مروان اونتربرونور، انا كنعيش لونتربرونيا وعندي لا سوسيتي ديالي انا. كاين واحد الواقع مرير جدا ان كتخدم مع الناس كيعطوك دي مارشي كتخدم معاهم كيكونوا محتاجينك زباين عليك دابا زرب ما كل شيء. ولكن ملي كتوصل للخلاص كيعود واحد الوجه اخر. ان اي واحد فيكم بغى يدير الشركه ديالو خصو يكون يستحمل، ما تخلصش، خصو يبقى خدام. فازي مروان انا كنت نعاود. قلت لي ليكسبيريونس جوريديك ديالك بارابور على كرياسيون دونتربريز. فوالا. هنا الاول مره، هنا الاول مره غنوعى بلامبورطونس ديال لا فورماسيون اللي درت، وما كانش عاجبني عليها الحال في الاول. هنا غتعاوني بزاف فاش بديت كنجمع الوراق ديال الشركه ديالي اي تو والمسائل. دونك غنولي كنعرف شنو اللي ليا وشنو اللي عليا. ما نتسناش الكونطابل بوحدو يقول لي شنو خصني ندير، ولكن انا بدوري كنت عارف راسي شنو خصني ندير. كنت عارف شنو هما لي با اللي ما خصنيش ندير جوريديكمون. لو كادر جوريديك كنت دارسو وفاهمو مزيان. بون كانت لا سبيسياليتي ديالي دروا دي زافير، دونك تو سكي افير. قانون ديال الشركات كنت ضابطو مزيان. دونك في هذا لو كوتي عاوني بزاف. سي فري كان ديماراج ديال اون سوسيتي، وهنا غنتكلموا على غادي نقولوا المشاكل الصغيورين اللي كانوا في الاول. ما كتكون ما عندكش اون باز كليونتيل ديالك. الوغ كاين لافونتاج اللي كنت درت، سي كو قبل من لا كرياسيون دونتربريز ديالي، هذا جو بونس جو كونساي حتى بزاف ديال لي جون اوجوردي قبل ما يدير لا كرياسيون دونتربريز ديالو ياخذ لو ريسك. حيت سي ان ريسك، سي ان ريسك لا كرياسيون دونتربريز سي فريمون ان ريسك. اي il faut vraiment faire une étude de marché، تعرف واش داكشي اللي غادي دير لاكتيفيتي الكوميرسيال اللي غدير واش لو مارشي محتاجها او لا، واش انت غادي تجيب اون فالور اجوتي او لا، ولا غير غتدخل في اون كونكورونس وغتلقى الناس الكبار منك وفايتينك غادي ياكلوك ما غتضيمش حداهم كيف ما كنقولوا. il faut vraiment faire une étude de marché، تعرف لا كونكورونس شنو فيها شنو ما فيهاش. دونك بزاف ديال الحوايج حنا ما غاديش ندخلوا في لي ديتاي ديالهم، غير كنحاولوا انا نعطيو دي زيدي للناس اللي متبعينا في هذا اللايف. اول حاجه غيبداو المشاكل. لا بون باش نتفادى بزاف ديال المشاكل، انا قبل ما لا كرياسيون دونتربريز بديت كنخدم اولا كنشد دي كليون ولا كنشد خدامي. اي جو فاكتور افيك اون سوسيتي ديال ان امي ديالي. داكوغ كنشد انا لو مارشي افيك مي كونيسونس افيك مون ريزو، الناس اللي كتعرفني في خدمتي اي تو. و او مومون دو لا فاكتوراسيون كندخل واحد لا سوسيتي اللي كتفاكتوري ليا وكتعطيني النصيب ديالي وكتاخذ النصيب ديالها.
من بعد ولات عندي بحال واحد لو بيتي ريزو ديالي دو كليونتيل ديالي اللي كيعرفني كنعرفو ولا باغي يخدم معايا. انا قلت بما انه كاين الاقبال على لو سيرفيس اللي كندير، دونك il faut passer directement avec le client، ونولي انا اللي كنفاكتوري لو كليون باش اولا انا نكبر ونكبر لو شيفر دافير ديالي اي افيك لو طون. ومن بعد غادي يجيو الناس اللي كدير لونتربرونيا ولا الناس اللي عندهم شركات سي طريقه تعرف هذه المساله هذه، كتولي كتهضر على الريفيرونسمون، كتولي شكون انت، ماشي باش كتفاكتوري، شنو لي ريفيرونس ديالك انت، شنو اللي تقدر دير انت، شنو البارماريس ديالك انت. شركه بيرسونيل عندها عام ماشي براندين. الشركه اللي عندها 5 سنين، ماشي هي الشركه اللي عندها 6 سنين. باش كتبغي تدخل دي زابيل دوفر خصك تكون انت وازن. فوالا دونك هذه فاش جات ليدي باش نكري انا لونتربريز ديالي. دونك هذا هو اللي كان ساهل عليا شويه في الاول، انني فاش درت الشركه ديالي كنت ديجا عندي واحد لي كليون ديالي اللي كنخدم معاهم اللي عاونوني في لو ديماراج. مروان، انا الفرق بيني وبينك انني انا قبل ما نكري لونتربريز ديالي كنت خدمت 17 عام، 17 عام كوم وي. سالاري. 17 عام وانا سالاري، ومن بعد خرجت من في واحد اللحظه صافي عييت، قلت غنخرج غندير الشركه ديالي. انت كان عندك لا شونس انك ما عمرك كنتي سالاري. هو واحد، انا غناخذ من وقتك شويه. ملي كتخرج الشهر الاول اللي خرجت انك تمولف داك الفيغمون، لا كارت غازوال، التليفون آه. غراتوي، الطوموبيله غراتوي وكل شيء. انا الشهر الاول اللي خرجت عاد كندور جنابي والريال ما كيدخلش. خلص معلم. خلص معلم الطوموبيل، خلص كل شيء. كلشي. لدرجه، وهذه نعاونوها مع الاصدقاء، نعاودها للاصدقاء ديالي وكل شيء. لدرجه انا حطيت الطوموبيل وعدت كنمشي على الفي تي تي. عاد كنخمم المازوت، فهمتي ولا لا؟ يعني الناس خصهم وليتي يكونوا واعيين. كتخلصوا. يعني واي. الناس خصهم يكونوا واعيين بانك ملي كتحيد من اون سيتوياسيون، حسب، دير في بالك راه ديك لا سيتوياسيون عندها دي زافونتاج اي دي زانكونفينيون. يعني عندك بيان واحد سور. لو بوس اللي كيبقى يغوت عليك، عندك لي زوبجيكتيف، عندك واحد لا بروسيدور اللي ما كتفهمهاش وكيصيفطوا عليك من لا ديفونس في باري وكيوركوا عليك وكيبدلوه وكيطلع لك الدم. مي او ميم طون راه كاين واحد الفيغمون اللي كيطيح شاك موا، وكاين واحد لي زافونتاج، كاين واحد لو فيلي سوسيال. انا ملي خرجت ما بيان بقاش سور. داك الفيلم، وكان واقع مرير، ولكن الحمد لله تجاوزته وانا باقي فيه. فازي سي مروان. اكزاكتومون هذا هو اللي، هذا هو اللي كيخلي بزاف اجوردي ديال لي سالاريي واللي ولفوا هذاك لو سالير وهذوك لي زافونتاج ديال السالاريا، انه ما يدوش ليطاب اللي من موراها اللي هي لونتربرونيا. دونك يفضل انه كيقول لك انا عندي واحد لاسيورونس ديالي في الحياه اخويا، وانا مع كونفور، لو الشركه كونفور ديالي دايره لي لاسيورونس، دايره لي التليفون، ميتيال. طوموبيل، هذه هذيك هي منطقه الامان اللي كنهضروا عليها حنا ديما. هذيك هي لا اه. زون دو كونفور اللي وي. خصنا الا ما خرجناش من هذيك لا زون دو كونفور نسى انك غتحقق ولو ابسط الاحلام في الحياه ديالك. مم. لا، ما تو خرجتش من ديك سامبلومون. لا زون دو كونفور، وانا وياك اصدقاء، وكنا كنهضروا في هادشي في الديفلوبمون هيومان ملي كنا في ديك ليكسبيريونس ديال 2 زون. الا ما خرجتش من ديك لا زون دو كونفور ما تعرفش راسك بعدا شحال وازن، اشنو كتسوى البيرسونيل وي. براندين ديالك. ما كيسوى والو، ما عندكش بيرسونيل براندين لانك انت كتخدم لي زوبجيكتيف ديال واحد الشركه. مع احترامي لي اكزاكتومون. سالاري، كاين بزاف اللي مسكين ما يقدرش يخرج لان بيان اونجاجي سور بزاف. بيان سور. كنحترم ان الكل زعما الكل يدير كما بغا، شوف، ولكن خصنا نعطيو راحتنا. طريق وراه ما مم. يمكنش كلشي يولي اونتربرونور. فوالا. شكون اللي غيخدم في هذوك الشركات؟ فهمتيني؟ سي هي. مروان، كاين واحد القضيه اخطر من هكذا. فين هي المناعه النفسيه ديالك وانت كتعرف هذا الشيء في هذه لا بيريود دو كونفينمون؟ حتى واحد مثل بغى يخلصنا. بحال دابا انا نقول لك انا خدمت مع شحال ديال الشركات، ما عرفتش لوكا ديالك تقدر تعاود لي عليه. بيان انا سور دابا بيان ما سور تلاش سي بغاو الكا. يخلصوني، ما تلاوش بغاو يخلصوني، كنعيط في التليفون ما حتى واحد مثل بغى يهضر معايا، فهمتيني؟ ماشي ما بغاش يهضر معايا فيا لا بيست فيا الطاعون، كيقول لك كورونا صافي، كيعطيك هذا الجوكر كيقول لك كورونا. تشوفوا، ولكن خصنا اريت عندك المناعه بيدجي. النفسانيه، تقول ما عنديش هذا المومون، ما عنديش، ولكن راه عندي واحد الشيفر دافير خارج، غنجيبو لان غيدوروا غيحتاجوني، لان انا اللي غيرفورونسي عنده في داكشي اللي كيديروا هما. اكزاكتومون شنو سا. التوب وان في داكشي اللي كيديروا وهذا هو هما. لو بوان فور. هذا هو لو بوان فور. فازي هضر لنا انت على ليكسبيريونس ديالك وعلى هاد لا بيريود ديال الكونفينمون. حيت كان الناس كيعرفوك كمنشط، غنجي لك انا وياك للتنشيط، ولكن ما كيعرفوكش كوم اونتربرونور. كيفاش كتجيري هاد لا بيريود دو دوت ديال الشك؟ واش غيكون ليفينمونسيال تمحن انت فيه وانا فيه؟ انا سبورتيف وانت ارتستيك، انا وي. سبورتيف نيوتريسيونيل كوتشين، مي انت ارتستيك. كيفاش كتجيري هاد لو دوت؟ الوغ خويا طارق، دايوغ انت هضرتي على واحد الحاجه اللي هي مهمه، قلتي الا ما خرجناش من هذيك لا زون دو كونفور ديما كيبقى عند الناس هذاك لو دود، كيبقى عند الناس ذاك التخوف من هاد الازمات اللي حنا كندوزو بهم دابا، سي صا.
هذه راه ازمه اللي حتى شي واحد كنظن اونتربرونور ولا من غير اونتربرونور ما كانش ضارب لها الحساب دايوغ. فعلا. الوغ كو الا جينا نوقفوا هنا ونقولوا راه غتوقف الدنيا صافي نرجعوا نديروا اي حاجه اخرى من غير لونتربرونور. الوغ aujourd'hui انا كومون جو فوا لا سيتوياسيون، انا بالنسبه لي هذه سي اون سيتوياسيون اللي غادي دوز، غير انا جو دوا فيغ ليفور اي adapter l'activité d'IELI. Alors, aujourd'hui, je suis en train de faire une autre étude de marché, du nouveau marché. Les collègues qui sont dans la société, on est en train de restructurer la stratégie d'IELI. On voit le service aujourd'hui. On ne peut pas se décider aujourd'hui, il y a 2 mois, 3 mois, on a une vision à la. D'accord. Je sais le marché, je vais te dire ou là. الا كورونا حبسات بيان سور كو واخا تحبس كورونا ما غاديش نرجعوا كيف ما كنا كنعيشوا، سا سي كلير. فعلا. يعني aujourd'hui حنا en tant que prestataire de service vis-à-vis du client, on doit adapter le service ديالنا le besoin ديالو actuel. كنديروا ليفينمونسيال، كيدير ليفينمونسيال aujourd'hui دي التجمعات. الا ما حنا كنخدموا في التجمعات فين ما كاين الزحام حنا كاينين. ياك. الوغ aujourd'hui كيفاش العدو ديال كورونا ولا العدو ديال الانتشار ديال كورونا هو الزحام، كيفاش حنا غادي نديرو نخدموا؟ ياك هذه لا كيسيون كي سو بوز. الحبيب ديال كورونا هو الزحام، الحبيب ديال كورونا هو التجمعات. حنا كنخدموا بالزحام، حنا كنخدموا بالزحام. الوغ aujourd'hui انا بالنسبه ليا واحد الانسان اللي غادي يجلس وغادي يشوف لا سيتوياسيون اكطويل، بالنسبه ليا aujourd'hui جو دو ادابتي مون سيرفيس كيف ما هو، ولكن جو دو لادابتي على لا سيتوياسيون اكطويل ونعطي انا دي سوليوشن للكليون ديالي. D'accord. Le client aujourd'hui, ma spécialité, c'est les départements RH, les ressources humaines, tout ce qui est organisation de team building, tout ce qui est organisation de voyage d'entreprise, tout ce qui est relation avec l'artistique de l'entreprise, la vie au sein de l'entreprise. Je travaille les employés, les entreprises, mais au niveau externe, je travaille en interne. Tout ce qui est club d'entreprise, tout ce qui est team building, tout ce qui est c'est l'événementiel interne de la société. Ressources humaines, c'est purement ressources humaines. Et فاش كنقولوا كورونا كنقولوا راه ما يمكنلكش تبقى تجمع الناس، دونك هادشي كله ما غاديش يقدر يبقى. دونك aujourd'hui je suis en train de كنبدل لي سيرفيس ديالي ولا كنادابتيهم لهاد لا سيتوياسيون اكطويل. يعني بكورونا غادي نقدر aujourd'hui نبروبوزي لو كليون ديالي دي سيرفيس بهاد كورونا هادي، اوكي، باش يمكن ليا بور بوفوار سورفيفر، باش يمكن لا سوسيتي ديالي تبقى خدامه. حيت الا بقيت كنتسنى حتى ترجع الاشياء كيف ما كانت من قبل ونرجع انا نبيع لو سيرفيس ديالي كيف ما كنت كنبيعو قبل من كورونا، غنسد الريدو، غنهبط الريدو. مشيت ل 2022 2023 والله اعلم. كاين واحد الصديق ديالنا اللي كيعرفك وكيعرفني، كيعرفك انت اكثر مني، عبد الحميد حيده، قال لي اليوم تخاصمت مع كليان، شوف راه ملي كنحضر راسي راني كنقرا في لا طابليت باش ما يقولوش طريقه كنقرا ما قراش تما. اليوم تخاصم مع الكليان ما بغاش يخلصني، قال لي حتى لمورا العيد. اشنو تقول الحيده عبد الحميد؟ اشنو تقول ليه؟ وشوف انا اللي غادي نقول لك اون طون كو تا انا في لا سيتوياسيون ديالك كنقول لك الله يحسن العوان، ولكن في هاد لا سيتوياسيون اكطويل حنا ما محتاجينش نتخاصموا مع الكليان ديالنا. علاش؟ حيت الا مشيت تخرج للعيب اليوم مع الكليان ديالي باش غترجع الاوضاع كيف ما كانت من قبل ما غيبقاش يفكر فيا. حيت انا في لو مومون دو كريز ديالو هو اون طون كو كليون، حيت هو سي اون سوسيتي، حتى هو كيدوز من اون كريز كيف ما كندوزو منها حتى حنا. دونك الا ما تفهمتوش دابا داكوغ، انا فلوسي راه عنده، راه مضمونين، كاين ان بون دونك كاين ان بون دو كوموند، كاينين دي زيميل، كاينين مجموعه من كاينه واحد لا بروسيدور دارس دو بايمون، ما تخاف من والو، كاين القانون في هذه البلاد ما تخافوا من والو. غير هو الا ما جيتش نتفاهم اوجوردي لو كليون ديالي، غدا فاش غتكون الامور مزيانه والحركه دايره ما غيتفكرنيش، غيقول لي لا انت ما وقفتيش معايا نهار الحزه. الوغ انا اوجوردي الا كان عندي ان بتي فون دو رولمون اللي نقدر نخلي الشركه ديالي عايشه حتى يحل الله تبارك الله بلا ما نخسر مع لي كليون ديالي، حيت اشنو غنربح الا كان لو كليون ما غيخلصش راه ما غيخلصش. دو موفيز فوا سي دو موفيز فوا، فاللي حسن ما يخلصنيش ونبقاو زوينين ولا ما يخلصنيش ونخسروا العلاقه ديالنا. الوغ اوجوردي اون طون كونتربرونور كننصحك انك تعطيه واحد شويه الفرصه تدوز هاد المحنه هادي، وديك الساعه نديروا الريكوفرمون ديالنا بشويه عليه.
مروان، انا غنقول لك رايي حتى السي عبد الحميد، لانك عطينا وقته معنا وكلشي. غنقول لي رايي. انا نحمد الله ونشكره، ولا قال لي ورا العيد ما بقى لي والو، اما الحد ولا الاثنين، يعني السيمانه الجايه هادشي اللي غتخلص. هذه كاين. الاولى. دوزيام دي شوز، كاين شحال من كليان باغيك عاد تخاصم معاه، باش ما يبقاش يجاوبك في التليفون وتخاصم. هذيك هو القالب اللي غيدير لك. فوالا. غيقول لك الفار مقلق من سعد المش. هذا واحد المثال مغربي. الفار مقلق من سعد المش. انت مقلق وهو اللي عنده البوفوار عليك غيمحنك. اللهم برد السوق. قول لي انا كنت فاهمك، انا اكزاكتومون. كذا. اعطيني اون تخيت، اعطيني ان شيك، اعطيني اون ليتر دو شونج. ويصبروا معاه. فاسيليتي. فاسيليتي. نعيط لك تنشوف هاد الامور كي غدوز. بقى معاه اون غولاسيون. حيت سي تو كري با لو ليان. اكزاكتومون. انا جو في دي فورماسيون دون سا، دون لو ماناجمنت، دون لو كونساي وي بيان لونتربريز. سور، باسكو سا سي البروفيل نتاع ديالك الدومين. je comprends ça. Restez en lien avec les gens, restez en lien, gardez le lien, ne perdez pas le lien. Parce après le corona, le premier mindset عنده في البروميير في التوب مايند عنده هو انت. ورجع لك قول لي شي حاجه اللي لو بوين دو باسكول في لونتربريز ديالك. ستيل التلفازه، شنو خلاك دوز للتلفازه؟ طريق واحد لابيل في كنسمعك واتساب مشاكل. كتسمعني دابا؟ كنسمعك. شنو خلاك دوز للتلفازه؟ شنو كتشوف؟ ها. اش خلاك دوز للتلفازه؟ انا وياك تلاقينا في التلفازه. شنو خلاك دوز للتلفازه؟ هذه قصه في شكل هي. هذه انا كنت خدام. شوف، كنت خدام في ليفينمونسيال. بديت بحال كتقول، بديت كنتعرف في ليفينمونسيال. بديت كندير واحد لا جو فيديليز مي كليون، ولاو كيعرفوني. كيعرفوني بلو سيريو ديالي، بليفيكاسيتي ديالي، عرفتي داك الحر. راك عارف واحد الحر في الخدمه، واحد لا بيرفيكسيون كتبغي توصل ليها. حنا في ليفينمونسيال سي ان دومين اللي كل نهار فيه الجديد، كل نهار فيه لا كرياتيفيتي، كل نهار خصك تبدع باش يمكن لك تعيش. الا ما بدعتيش راه كاينه لا كونكورونس اللي انورم في الدومين ديفينمونسيال في المغرب. ولكن هي د لا بلاص بور تو الموند. علاش كنقول هاد الهضره هادي ديما؟ حيت آه آه كون مبدع وكون كرياتور غدير هذاك الشيء اللي ما كيديروش الناس. حيت ليفينمونسيال سي تري فاغ، سي تري فاست. لا كومونيكاسيون الي تري فاست. الا كنتي كرياتيف في لي زيدي ديالك وفي لي بروبوزيسيون ديالك، راه ما يمكنش لهذاك لو كليون يشوف شي واحد من غيرك الا كنتي افيكاس وكتجيب ليه الجواب على السؤال ديالو. هذه باش نسدوا هذا القوس هذا. سكيما بوسي التلفازه هو العشق والحب ديال التقديم. حيت انا كيف ما قلت لك اللي خلاني ندخل اصلا ليفينمونسيال من قبل ما نعرف ان عندي هاد لامور لورغانيزاسيون وديفينمون ولا جيستيون دونتربريز وهاد المسائل هادو. اللي داني ليفينمونسيال هو لو ميكرو، هو لا سين. انا جي انيمي بلان دو فيستيفال، جي انيمي بلان ديفينمون دونتربريز، دي سواري دونتربريز. دونك كان عندي هذاك ولا سين هي اللي علمتني كيفاش ما نخافش من المشاهد، كيفاش ما نحشمش قدام الناس اللي كانوا قدامي. حتى 4 المليون حتى 5 المليون ديال الناس قدامك، ان سيغتان مومون صافي ما كتبقى بحال ما كتشوف حتى شي واحد قدامك. اي المدرسه الوحيده اللي تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج من غير لي فورماسيون اللي درت اون باراليل باش يمكن لي. حيت شوف، ما يمكنلكش توصل لواحد لو ريزولتا وتوصل لواحد المرتبه وتوصل لواحد لوبجيكتيف ديالك سون فورماسيون. هذه كناكد عليها وكنسطر عليها بالسيل احمر. ديما خصك تبقى اون فورماسيون، ديما تعرف الجديد شنو كاين. سورتو لو دومين ديال لا برودكسيون اوديو فيزويل خصك ديما تكون اجور، ديما تعرف شنو كيدار في العالم، فين وصلوا، تكون كتفرج، تكون كتقرا، تكون عندك واحد الثقافه عامه باش يمكن لك فاش يجي قدامك واحد الاستاذ بحال السي طارق المليح ويبغي يناقش معك واحد الموضوع، تعرف تناقش معاه، تعرف تهضر معاه، تعرف تسولو، تعرف تجبد من عنده المعلومه. هذا الشيء تعلمناه من لو تيران premièrement et deuxièmement من لا فورماسيون كي تري تري امبورطونت اي لامور، الحب للمعلومه، الحب انك تجيب المعلومه. اي سا سي امبورطون. الا ما كنتيش انتريسي انت بالانفورماسيون، الا ما كنتيش انت باغي تتعلم، الا ما كنتيش انت راسك صغير وديما كتعلم من الناس اللي كتلاقى معاهم كل نهار، ما عمرك غيمكن لك ديفلوبا في لا كارير ديالك. الوغ اوجوردي اللي غادي نقول لك لا ديفياسيون اللي كانت هكذاك. كنت جالس واحد النهار واحد من بين الناس الكبار زعما في الدومين الاعلامي في المغرب اللي كنا كنتلاقاو في بليزيور ايفينمون، اللي كان كيشوفني كانت كتعجبو الطريقه ديال التقديم ديالي هادشي اون بريفي في لي زيفينمون. قال لي مروان انت خصك دير لا تيلي. انت جي انيمي بلان دو سيمينير، جي انيمي بلان دو كولوك، لي سالون ديال تو سكي برودوي فارماسيوتيك وداك الشيء راك عارف. خصك ضروري تجيري ان ديبا، انك تناقش مع الناس، بريزونتي لي بارتي، ولكن او ميم طون تحاول انك تنسق من هذوك الفقرات اللي كيكونوا في هذوك لي سيمينير وفي لي كونفيرونس. دونك سكي في هادشي كله عطاني واحد لو كومول
واحد ليكسبيريونس اللي خلاتني انني فاش تلاقيت مع هاد الناس هادو اللي شجعوني انني ندير لا تيلي. واحد النهار جاتني واحد لا بروبوزيسيون، واحد التليفون، افتتاح ديال القناه المغربيه الجديده تيلي ماروك. الو سي مروان، اييه راه شفناك وبغيناك تجي دوز ان كاستينغ، نشوفوا سكو سا بوغا دوني في ليميسيون. مشيت دوزت الكاستينغ ديالي، ما موجد حتى شي حاجه، ما عارفش دو كوا ساجيتيل. قلت لهم شنو نقدم، قالوا لي قول قدم شي حاجه، هضر بحال قدامك شي ضيف كتستجوبوا شي حاجه. صافي بديت كناقش، بداو دي كيسيون طاك طاك طاك، داز لو كورون بيني وبين الناس المسؤولين على القناه. وكان لومبوشمون ديالي في الاول. كنت جيت باش ندير اون روبريك، اون كرونيك. عيطوا لي في الاول باش نانيمي واحد لا كرونيك سبور على ذكر السبور. غادي نكون غنمشي ندير روبورتاجات على الرياضات وداك الشيء. عقلت كنتي كتخرج انت عقلتو وكلثوم، جو مو رابيل في لا بيسين، مشيتو لا بيسين اولمبيك، وكنتي بديتي بلا كرونيك، جو مو رابيل. اكزاكتومون راه بديت معاك انا في اكزاكتومون. الديبار. انا من الناس اللي فوالا كيتعجبوني لا في خليني الاول. في القناه. دونك في الاول اكزاكتومون في الاول كنت خصني ندير غير هذيك لا روبريك ونخرج من البلاطو. امم فاش شافوني كان انيمي هذيك لا بارتي ديالي وهذيك لا روبريك ديالي مزيان، بون قالوا مزيان، قالوا لي عرفتي شنو، الكونسيبت تبدل، راك غتولي انت اون كو انيماسيون انت وحميد الله يذكرها بالخير، غتوليو بجوج بور بريزونتي ليميسيون اون كو انيماسيون اون ديو. قلت لهم الله يسخر ما كاينش مشكل. قلت حميده مزيان عاجبك الحال؟ قالت لي يلاه يا ودي توكل على الله. صافي وبدات التجربه ديالي في تيليماو. هي دي المغربيه كنت كنقولوا لها زيد زيد لا ما نتقلوه، فهمتي ولا لا؟ داير لا روبريك داير غنخلصوا لا ما ندخلوش البلاطو. وكانت تجربه ممتعه. بغيت شوف نقول لك واحد القضيه، انا غنسولك دابا في المباشر. اول مره شتيني انيميت معاك ليميسيون باقي ما كتعرفنيش كشخص، شنو قلتي عليا؟ آه. التقليد عليك في هاد العواشر هادي. غنقول لك عارفني انا طارق. شوف صراح ملح. عرفتي شنو قلت؟ قلت قلتها في ظهرك فاش خرجتي. قلت لهم هذا السيد اقولوا ليه السوجي، اعطيوه السوجي اللي بغيتو غيدوي فيه ما عندوش مشكل. قلت لهم السيد كيبان انه انسان كيبغي هذا الشيء اللي كيدير بحال هكا. عرفتي علاش؟ حيت حسيت بك انا، فهمتيني؟ كون تو ايم سكو تو في كتعطي فيه بلا ما تشاور، كتعطي فيه نو ليميت، كتعطي المعلومه، كتعطي. علاش؟ حيت انت tu es en train de satisfaire soi-même. وي لو بارطاج. فاش كتكون انت كدير داكشي اللي كتبغي، هذاك لو بارطاج اللي كتبغي، وانا كنعرفك بطريق من بين زعما هذه شهاده في حقك. الطريق المليح هو لو جونغ ديال الناس اللي تسولوا ما يمكنش يقول لك لا، ولا زعما ولا يتهرب من الجواب، ولا يبغي بزنس معاك في المعلومه ولا شي حاجه. لا، اوبن سورس، هاك اخويا خذ المعلومه. وحتى الطريقه ديالك دايوغ كنرجع اليومين هذا والله الا كنقولها في ظهرك طريق، كنرجع لي فيديو ديالك معنا في تيلي ماروك، الفقره اللي كنتي كتجي فيها ديال التغذيه وديال الرياضه، وكنشوف لو نومبر دو فيو برومييرمون، اعلى نسبه ديال المشاهده، مليون والفوق، هما لي روبريك ديالك. اي لي كومونتير، فاش كنقرا لي كومونتير سورتو ابري طون ديبار من مورا ما بقيتيش معانا، كيقولوا الناس حشومه عليكم علاش هذا مشى، ما بغيناش سي طريق المليح، بغينا هادي. وانا كتعرف انا حز في قلبي الرحيل ديالك، حيت جو بروني انورميمون دو بليزير فاش كنستجوبك. انت كنتي كتعرف المعاناه ديالي فاش كيكون قدامي واحد لانفيتي اللي ما كيبان ليا ماشي في المستوى. انت كنتي كتعرف هادشي، كنت كنقولها لك، وي وي كنقول لك وي راني وي. كنمرض، كنقول لك راني كنمرض فاش كنلقى قدامي كنسول واحد الانسان اللي بين قوسين ماشي في المستوى، واللي غادي يشوفوا المشاهد وما غادي يستافد منه حتى شي حاجه. وانا جو سوي دون لا سيتوياسيون انني خصني نسولو وخصني نخرج منه المعلومه، ولكن هو راه ما عندوش معلومه غيعطيها ليا. هنا كنت كنكعاك كنخرج من الحلقه كاعي وطالع ليا الدم. كنبدا ناليمونتي بعض المرات انا بلانفورماسيون بليزانفورماسيون اللي عرفت من خلال الثقافه العامه ديالي. ولكن شحال كنكون فرحان فاش كيكون قدامي واحد لانفيتي ولا واحد لانترفونون ولا واحد سبيسياليست بحال السي طارق المليح، اللي الراس عامر، اللي فاش كتناقش معاه ما كتسخاش تسالي هذيك لابارتي اللي فيها 10 دقائق ولا 15 دقيقه ولا ثلث ساعه. ما كناش كنسخاو، الا عقلتي يا طارق. وي فعلا. كانوا تيلمون كيوقفونا كاين كاع. يدار. هما كانوا كيوقفونا كيقول لك هنا غطله. اكزاكتومون كاين فوالا. واحد التجربه ديالك اخرى من غير لا تيلي جو سي، وهذه ما كيعرفوهاش بزاف الناس، لا سمحتي تقدر تهضر فيها وتقدر تقول لي لا. تي اجون دي زارتيست، اجون ديال وي الفنانين، وكيل اعمال بزاف د الفنانين، ما غنذكروش الاسماء احتراما لهم لان ما خديناش الموافقه. منين جات التجربه وي الاخرى؟
شوف الحضور ديالي en tant que qu'entrepreneur, en tant que prestataire de services événementiels, انه عندي une société d'événementiel. كنورغانيزي دي زيفينمون ولا لي كليون ديالي كيطلبوا مني انني نورغانيزي لهم دي زيفينمون. دونك كنكون دون لا سيتوياسيون انني كنتصل وكيكون عندي لو كونتاكت بزاف ديال الفنانه المغاربه ديالنا. دونك انا بحال قلتي كنكون ان انترميديير ما بين لو كليون ديالي فينال اللي هو ديك لا سوسيتي اللي عندها واحد ليفينمون ولا عندها واحد السهره ولا عندها شي حاجه، وما بين الفنان اللي هذاك لو كليون بغاه يكون حاضر في هذيك السهره ديالو. تري بيان. دونك هنا بدات العلاقه ديالي بهذا لو ريزو دارتيست. بديت كنتلاقى بهم كيجيو عندي، كنكون انا هو اولا بوغ لو غارون اون طون كاجونس، يعني هو عارف راسو انه جاي مسيني لو كونطرا ديالو، عنده لا غارونتي ديال لو بايمون ديالو، كنصيفط ليه 50% على لافونس على سيناتور دو كونطرا، 50% قبل ما يطلع سور سين. دونك بالنسبه لهم انا اون طون كاجونس بحال اون سيغتان غارونتي بينهم وبين لو كليون فينال. اي لو كليون اوسي بالنسبه لي انا اون غارونتي ان داك الارتيست غادي يجي وما غاديش يتلاقاو في طريقهم في لا ريشيرش ديالهم مع داك الارتيست الكيلكان كي فالو غارناركي. حيت كاين بزاف هذا الدومين فيه بزاف ديال الناس اللي كيقولوا اننا حنا اوني دي زاجون ديال فلان وفلان ونجيب لك الفنان اللي بغيتي وندير لك ونفعل لك ونترك لك. دونك كياخذ لافونس من عند لو كليون كيبدا يخلوض المسائل. دونك في الاخر لا الفنان كيلقى راسو خدام لا لو كليون كيلقى الفنان اللي بغا في هذاك النهار في هذاك الحفل ديالو مثلا. دونك هنا كينوضوا بزاف ديال المشاكل. ولكن انا اوجوردي اون طون كاجونس جو سوي واحد لو غارون ديال هذاك الارتيست اي ديال الشركه اللي هي لو كليون ديالها. تري بيان. هنا وليت كنتلاقى مع هاد لي زارتيست، جو لور في ابيل كيخدموا معايا كنخدم معاهم، بيناتنا بيان سور واحد لو بينيفيس، بيناتنا واحد العلاقه عمليه اللي تحولات من بعد العلاقات الصداقه بيان سور. شي واحد كتاكل انت وياه الخبز كيف ما كنقولوا، بيان سور كتطور العلاقه ديالكم للصداقه، سورتو الا كانت العلاقه كتبقى مزيانه والخدمه كدوز مزيانه. هادشي كيقدر يتحول لعلاقات ديال الصداقه. الوغ من بعد كانت اول مره انا ما عمري انا بروبوزيت هاد لو سيرفيس لشي ارتيست. الوغ كو كان واحد الارتيست صديق ديالي عزيز عليا كنا كنخدموا بزاف اونصامبل. واحد النهار غادي يعيط ليا في التليفون ماشي 10 ديال الليل، كان سالا واحد ليكسبيريونس ديالو مع ان جروب وغيبدا اون نوفيل اكسبيريونس اون طون كارتيست سولو، غيبدا يغني راسو غيبدا ينتج الاعمال ديالو راسو. اون نوفيل اكسبيريونس عنده حتى هو في الحياه ديالو تبارك الله عليه، راه فنان معروف وناجح. عيط لي قال لي مروان شوف نطلب منك واحد الطلب، انا عارفك عندك بزاف ديال الانشغالات وعارف داكشي ديالك، ولكن شوف ما بغيت نسمع والو، نطلب منك واحد الطلب وغتقول لي قلت ليه قول اخويا امر. قال لي شوف راه فكرت مزيان، انا اليوم كنقلب انني نقاد الطريقه ديال العمل ديالي، انني انا عندي هذا المشكل ديال فاش كنبغي نتكلم في الماديات مثلا مع واحد لو كليون ما كنقدرش. قال لي كنحشم ما كنعرفش، بزاف ديال الناس ارناكاوني، بزاف ديال الناس سينيت دي كونطرا وفي الاخر لقيتهم دي فيك كونطرا. خدمت مع ناس اللي فاش ساليت لا بريستاسيون ديالي ما خلصونيش. دونك عندي بزاف ديال المشاكل بما انني انا جو سوي ان ارتيست. تو سكي جوريديك تو سكي جيستيون دارتيست ما كنفهمش فيه. دونك انا كنفضل ان يكون عندي كيلكان اللي يقدر يسير لي هاد الاعمال ديالي. قال لي ولي غنطلب منك هو انك ما تقولش لي لا، خلينا نبداو ليكسبيريونس شوفوا سكو سا فا دوني. وداك الساعه الا ما عجبكش الحال اخويا مروان ردني هانيه. تكون الصداقه ديالنا زعما كبيره بزاف، يعني كنقول لك هذا صديق ديالي اللي كيعرف العائله ديالي كنعرف العائله ديالو ايتو. ما قدرتش نرد ليه الطلب صراحه. قلت ليه شوف انا جو في فيغ مون ماكسيموم باش انني زعما نخدم معاك، انني زعما نحاول انني نوفق ما بين هذاك الشيء اللي كندير انا، حيت جاي اون كارير اوسي اللي خدام عليها. ما نبغيش نظلمك معايا. انا ما شوف ما عمري كنشوفها فلوس ولا كنشوفها شحال غندخل، اكثر ما كنشوف واش غنديرها مزيان او لا. باش نكونوا متفاهمين. بزاف ديال الناس غيقول لك واخا هضره خاويه كتقول كلشي كيتجارى كل نهار على قبل الماده، ولكن انا بالنسبه لي الماده غادي تجي الا درت واحد الخدمه متقونه. الا بغيت الخدمه ديالي وتقنتها وخدمت فيها بواحد لو سيريو وبواحد العقل وعرفت نخدمها ودرت ان ريزو ديالي وبزاف الناس ولاو باغيين لو سيرفيس ديالي، هنا فين غندير انا لو بينيفيس ديالي، هنا فين نقدر نربح الفلوس. فوا اتر انتيليجون، ما تفكرش تربح داكشي مومونطاني واللي جات ناخذها واللي جات نخدم فيها لا. دونك توكلنا على الله، بداو الخدمات الاولين كيجيو كنيغوسي. حسينا في 3 شهور الاولى من الخدمه بيني وبينه ان لو شيفر دافير ديالو او لا لو كاشي باش كان كيخدم طلعناه. يعني
هزينا لو نيفو شويه ديال لو كاشي، حيت كاينت اون، شوف الله كيسر عاوتاني بزاف ديال الحويجات. سي فغي هو فنان تبارك الله كبير، عنده وزن عند المغاربه كيبغيوه ايتو، ولكن لا نيغوسياسيون اي لاغ دو نيغوسي حتى هو كيكون مزيان انك تكون كتعرفو. وهذا الشيء راه شوف، من غير انه يقدر يكون عندك كوم موهبه اكثر ما يقدر تكون تعلمو في الحياه ديالك. دونك وكاينين بزاف ديال الناس اللي قادرين انه يعطيوكم لانفورماسيون بلا ما تمشيو تقيدوا في واحد الانستيتيو ولا ما تخلص واحد لو سيرفيس. لا، كاينين غير يوتيوب يقدر، كاينين دي ساكسيس ستوري اللي نقدروا نتفرجوا فيهم كل نهار حنا يعاونونا كنديروا هذا ويعطيونا دي الشيء سوكري. مروان، حنا كنديروا هذا الشيء. دابا انت كتضيع الاكسبيريونس ديالك، ماشي باش فوالا تقول سي لي سا انا ولا نقول لك انا الاكسبيريونس ديالي، باش الناس اكزاكتومون. نحاولوا. انا المدام ديالي كنهضر انا وياه، قالت لي راه مزيان اللي كدير هذا الشيء باش الناس ما يبقاوش يشوفوا على التفاهه في لي ريزو سوسيو. او موان بيان كاينين سور. ناس دو كاليتي تقدر تجيبهم يهضروا اللي ما بانوش في التلفازه ولا في لا راديو. انت بنتي في التلفازه معروف، وجه معروف، انا شويه بنت في التلفازه ومعروف، ولكن الناس ما بانوش عندهم ان فالور اجوتي، غنجيبوهم عندهم قيمه مضافه اللي بيان غيعطيونا واحد سور. القيمه مضافه باش الناس تستافد وتشوف حاجه اخرى من غير داك الشيء. ما غنجيوجيش انا التلفازه ديالنا المغربيه، وما غنجيوجيش داك الشيء اللي في لا طوندونس اللي عندنا. اللهم كنجيبوا الناس اللي كنستافدوا منهم. هاد التجربه هذه تبارك الله عليك. دابا راك على هاد التجربه اللي عندك، راك بالعربيه راك خاتر خاتر وثقيل تبارك لا الله. صافي، شوف ما شاء الله. والله الا مازال إيه، كنتعلم كل نهار اخويا طارق. سي فغي. إيه، خاص الواحد يكون راس صغيره وكيتعلم. إيه، كيتعلم ويشيرش لانفورماسيون، هذه كنامن بها انا. اكزاكتومون. سي تشيرش امبورطون. لانفورماسيون، ما تبقاش متكي على داكشي اللي قريتي ولا داكشي اللي شديتي فيه ديبلوم ولا درتي فورماسيون. يمكن داكشي اللي شتيه هذه 5 سنين اليوم 2020 ما غيبقاش يسوى. ايفيكتيفمون. كانت عندك واحد الفكره، كنت انا عقلي كينفعني مزيان كانت عندك واحد الفكره، قلت لي بغيت ندير واحد اما برنامج اما شي حاجه اما فيسبوك اللي يكون فيه الطاقه الايجابيه. اشنا هي واي علاقتك انت بالطاقه الايجابيه؟ عقلتي كنا في لا لوج ديال بيان الماكياج، سور. كنديروا الماكياج قبل ما ندوزو في التلفازه باش على قبل الضوء، بيان على سور. قبل ما كنديروش الغوج على ليفغ وداك الشيء، كنديرو على بودر على قبل الضوء. صحابي باش قاعد كنديروا شي حاجه اخرى. وكنهضر معايا السي مروان وكنعقل، قال لي ما كانش ندير شي صفحه في فيسبوك ولا شي بروجي ولا شي كرونيك على الطاقه الايجابيه، على امثال ايجابيه، على هيلتي لايف ستايل HLS. فين وصل ذاك البروجي؟ واش باقي عاقل على المحادثه ولا لا؟ بيان سور، عاقل على كاع المحادثات ديالي انا وياك، حيت كانوا كلهم محادثات اللي فركتوز، المحادثات اللي كانوا كيف ما كنقولوا بوزيتيف وايجابيين، وكنتعلموا وكنستافد. انا سنسير زعما شهاده حق قدام كاع الناس اللي كيشوفونا. السي طارق المليح هو من الناس اللي، وحنا كنهضروا على لا زون دو كونفور تو تالور، حتى باش تبدا دير الرياضه ولا باش تقاد النظام الغذائي ديالك في الحياه، باش تكون خص الكور ديالك يكون مرتاح، لو كور ديالك خصو يكون مزيان باش يمكن لك تفكر وتقدر تعطي. يعني ما كنتيش متصالح مع لو كور ديالك ما يمكنلكش تنجح في حتى شي حاجه من داكشي اللي كدير. وشهاده حق السي طارق المليح هو الانسان اللي خلاني انني نتصالح مع لو كور ديالي، انني نحيد بزاف ديال المواد الغذائيه اللي كنت كناكلهم بشكل يومي، نعرف انها سامه وضاره لو كور ديالي، دونك حيدتها. انا لو كور ديالي في لا نورم ديالو، الا بغيتي تقول كنغلاط بالزربه، جو برون دو بوا فاسيلمون. ميتابوليزم عندي واش طالع واش نازل، كسي طريقه انت تشرح لنا هادشي اكثر. طالع يعني اللي خديتيها كتخزنها، يعني كيستاجب، فوالا. ماشي خامل. دونك سكيفي فهمت انني خصني نحيد بزاف ديال لي زاليمون. المهم سي طريق راه كنهضر معايا بالتفصيل على حسب على حسب النوعيه ديال النوع ديال الفصيله ديال الدم ديالي، لا عقلتي شي راه كله ما نسيتوش. برافو على عليك. حسب واش كنتحرك واش ما كنتحركش، واش كنفطر واش ما كنفطرش، معاش كنتعشى معاش كنعس. هادشي كله كانت دي ديسكوسيون بيناتنا اللي خلاتني ان سيغتان مومون نقول مروان حبس رجع للور. انت اليوم عندك بون في ليبوك فاش خدمنا كانت عندي واحد 27 عام. جو مو سوي دي اوكي مازال قدامي زعما الخير، مازال الوقت، مازال انا زعما في الشباب ديالي، مازال نقدر نبدل حياتي للاحسن، مازال كلشي يقدر يتبدل، سورتو من بعد ما عرفت ليكسبيريونس ديالك، وحتى انت كان عندك لو بوا وكيفاش لا ترانسفورماسيون وكيفاش وليتي. دونك هادشي كله كان بالنسبه لي واحد الدافع، وانت بالنسبه لي واحد قصه نجاح اللي خلاتني حتى انا نفكر في لو كور ديالي ونتصالح مع لو كور ديالي ونتصالح سورتو مع التغذيه ديالي. سي فري كو لو سبور مازال خصني شويه نتحمس اكثر، مازال خصني كندير جو براتيك ان بو دو سبور، مي مازال خصني نزيد شويه في لا كادونس نطلعها
فو انشغالات شويه وداك الشيء كنلقاو لها السبه، ما كايناش سبه قدام الرياضه، خصنا نلقاو الوقت. مي سانسيرمون او نيفو نوتريسيونيل اترافيغ سي طريق فهمت ولا تصالحت مع لو كور ديالي ومع التغذيه ديالي. اي سا هادشي عمري غادي ننساه لك اخويا طارق. بارك الله فيك. كاين الوغ واحد السؤال، كاين دابا ناخذ هذه المده اللي باقا لنا الحديث زعما شيق معك، ولكن كاين شي اسئله. السي عبد الحميد قال لي بغيت نستغل الفرصه ونعيق عليكم شويه، شنو النصائح اللي ممكن تنصحوني بهم باش نطور المنصه اللي درت للنساء الحوامل في المغرب؟ يمكن دار شي بلاتفورم ولا شي سيت، شنو تقدر تنصحوا في 30 ثانيه ما نطولوش؟ في 30 ثانيه غادي نقول ليه اخويا الا درتي اون بلاتفورم اوجوردي لو ديجيتال سي سكي مارش تري تري بيان. لو ديجيتال سي لافونيغ. التلفازه خدامه ولكن لو ديجيتال افونس اون فورس خياليه. دونك اوجوردي خليك غادي في هاد الطريق ودير شي حاجه اللي جديده داروهاش هما. حيت اوجوردي انا بعدا بيرسونيلمون جو سوي كونسيون بواحد المساله اللي ما يمكنش ما تنجحش، واحد المعادله. ندير شي حاجه اللي هي جديده كرياتيف فيها ابداع ويكون لو بوزوان عند الناس. كتهضر ليا على المراه الحامل ولا هاد المسائل كلهم، هذا سي ان بوزوان ديال كل نهار عند السيدات الحوامل. دونك غير طوروا وعطي فيه شي حاجه جديده راه ما يمكنش ما ينجحش. اونتر بارونتيز غيكونوا الحملات بزاف، الناس الكونفينمون ما خدامينش ماشي مستريسين، العيالات غيحملوا بزاف، غنكون خدام نعطيهم اون فالور اجوتي. كاين سؤال واحد اخر، سي حمادي يوسف كيقول لنا au temps de crise comment les شيء طبيعي هذاك زعما au temps de crise comment les entreprises vont revoir leurs objectifs. Alors pour moi les objectifs ديالنا اللي كنا حطينا ديجا دي زوبجيكتيف بور لاني 2020 ياك خصنا فريمون نعاودوا فيهم النظر. حيت شوف قبل من 2020 ما كانش شي حاجه سميتها كورونا. دونك لي زوبجيكتيف ديالنا ما غيكونوش حطوا بعين الاعتبار ان كاينه واحد الجائحه اللي غتوقفنا واحد 4 شهور ولا 5 شهور على الخدمه ديالنا. دونك اوجوردي انا بالنسبه لي خصها دار دي ريونيون دو ريستركتوراسيون ديال لي زوبجيكتيف ديالنا ونعاودوا نحطوا لو بلان داكسيون ديالنا ديال 2020. 2020 مازال ما سالاتش، il faut s'adapter la situation. انا كنعاود نقولها adapter et les objectifs et les services ويتماشاو مع لا سيتوياسيون اكطويل ديال كورونا. يعني لو سيرفيس ديالي بكورونا خصو يخدم، كيفاش خصني نخمم فيها. هذا هو التحدي ديالك، لان كيفاش غيخدم خص هذا هو التحدي ديالك، لان حنا كما كنقولوا حنا ماشي دي سالاريين، ماشي ماجورين كنتسناو في اجر ولا فيرمون. لان خصك تخدم خصك تاكل الخبز كيما داك الفريخ كيفيق الصباح كيمشي يقلب على الخبز ديالو. انت خصك تشوف كومون. عندنا لي زوتي دابا، عندنا لي زوتي ديجيتال، عندنا الانترنت، اون بو ريفوار نوتر فالور اجوتي. انا عجبتني واحد الشركه كان عندها محل كتبيع لي كومبليمون اليمونتير، وكان عندها محل وشاريه بالثمن وكل شيء. هذا عام مثال ماشي سي ان سكسي ستوري. شنو دار؟ سي ريستركتوري رابيدمون، دار ان كاتالوج سور انستغرام، في اليوتيوب، في الفيسبوك، وبدا في لينكدين، وبدا كينشر. والناس عندهم بزوون، دار لهم اون اوفر غراتويت ا بارتير دان مونطون ليفريزون غراتويت. يعني الناس كانوا كيجيو عندهم المحل، دابا يمكن هو غيفكر من المستقبل ما يبقاش عنده محل كاع. شتي القضيه هذه ديال لو ديجيتال اليوم طارق؟ كلنا بدون استثناء خصنا نفهموا ان خصنا نتامبليكاو في لو ديجيتال. كاع الشركات كنهضر مع كاع لي زونتربرونور اوجوردي كلشي خصو يدير ان بول ديالو ولا ان سيرفيس ديالو في الشركه ديالو ديجيتال، خدام غير على الديجيتال، غير على ليماج ديجيتال ديال لا سوسيتي. الا كنا كنبيعوا دي برودوي خصنا ديريكتومون تورينتاو اي كوميرس اوجوردي. صافي نبداو نبيعوا باغ انترنت بلا ما نبقاو نفكروا. كاينين دي بلاتفورم انت ما قدرتيش تبيع عندك نتايا في لو سيت ديالك. اوجوردي كاينين بزاف ديال لي بلاتفورم راكم كتعرفوهم كاملين بلا ما نقولوا سمياتهم، اللي تقدر تحط فيهم لي برودوي ديالك كياخذوا ان بتي بورسونتاج هما وكيعطيوك رزقك. دونك الا كان عندك غير لو برودوي بوحدو عندك في المحل ديالك ساد عليه ما حالش، غتعيط لهاد لي بلاتفورم هادو وغتاخذ لو كونتاكت معاهم وغتبع لا بروسيدور معاهم وغتعرف شنو اللي ليك شنو اللي عليك. هما دايوغ اون جينيرال ما كياخذوا لك والو من الربح ديالك، هما كيزيدوا لو بورسونتاج ديالهم اللي كيكون قليل حيت هما كيربحوا على لا كونتيتي. وانت بيان سور كتستافد من هذيك لا بلاتفورم ديالهم اللي اصلا فيها اون باز دو كليونتيل اللي ديجا واجده وفيديليزينها هما. كاين واحد السؤال واحد اخر. شوف هذه الكلمه اللي قلتيها مروان، سا سابيلو ماركتينغ بريك اند كليك. لو بريك هو الحانوت، خاص يكون عندك لو كليك، سا سابيل
un mélange de brick and click. Il faut penser les deux, brick and click. عندك un siège social mais عندك un site professionnel. كاين واحد السؤال اخر داز قبيله من عند بيدرو، قال لك واش نقدر نكري لا سوسيتي ديالي بزيرو درهم. 30 ثانيه مروان. جاوبوا غنجاوبوا انا يلا. كيفاش؟ ما سمعتش لا واش يقدر كيسيون. يكري، يقدر يكري يخلق شركه ديالو وما عندوش راس المال؟ الوغ سي ان ريسك. الوغ بالنسبه لي انا نكري لونتربريز ديالي ا زيرو درهم، سي فيزابل، سي بوسيبل اوجوردي في المغرب. يمكن لك تنشا الشركه ديالك بصفر درهم، ولكن واش انت غتقدر تنجح وتوقف الشركه ديالك بزيرو درهم؟ هذا هو السؤال. على حسب عاوتاني لو سيرفيس ديالك. الا كان ان سيرفيس اللي انت ما كياخذ منك زيرو درهم، الا انت اصلا ما كتشري والو باش تبيعو، ماشي مشكل. انت اصلا كتعطي شي حاجه ديالك، انت ما غتخسر فيها انت والو. يعني بوسيبل على حسب لاكتيفيتي. الا كانت لاكتيفيتي ديالك نيسيسيت واحد السلعه، ولا نيسيسيت واحد ان انفستيسمون، ولا واحد غتبني شي لا حاجه، ولا لوجيستيك. غتشري شي ماتيريال، ولا غتشري ولا ماتيريال، ولا لوجيستيك. غتجهز واحد المحل، ولا هادي، راه خصك واحد راس المال. الو غتقول لي راه كاينه البنكه. وي كاينه البنكه، ولكن واش انت سور ان لو بروجي ديالك غادي ينجح في عام او في عامين او في 3 سنين باش يمكن لك ترومبورسي البنكه؟ حيت البنكه راه ما كتسنى حتى شي واحد. البنكه كتعرف لي تريد ديالها كيتخلصوا في لا فين دو موا. الوغ اوجوردي بالنسبه ليا ان ديماراج ديال ان بروجي ا زيرو درهم سي با اون بون ايدي، مي تقدر تكون دافع انك تبدا بعدا تفكر في لو بروجي ديالك، وتفكر بلوتو منين غتجيب لي فون. يعني تقدر تدخل معاك واحد الشريك، تقدر تدخل معاك واحد، تجمع شويه ديال الفلوس، تبيع وتشري بشي حاجه بسيطه اللي غتخليك انك تدخر شويه ديال الفلوس، ويكون هذاك هو لو فون دانفستيسمون ديالك ديك الساعه. حتى جبتي شي حاجه من البنك غتكون غير كومبليمونتير، ولكن باش تكون هي الساس ديال راس المال ديالك. انا بالنسبه ليا وكيبقى رايي الخاص، صعيب شويه. انا غنعطيك انا رايي. الا كان انا نعطيك رايي ماشي عليا انا كشخص، نعطيه على مروان. لكن مروان غيخدم مروان كشخص بوحدو، غيدير لانيماسيون، غيجي يدير لانيماسيون بوغ ان جروب ولا بوغ اون انتربريز، كلشي غيمشي فحالو، غيشد له كاشي ويديرو في جيبو. ما محتاجش راس المال، ما محتاجش والو. محتاج غير فوالا. شويه يلبس كومبليات، يحسن وجهه، يتهلا في شويه في راسو، وغيجي ما غيحتاجش راس المال. مي الا كان محتاج هو يشد لو باكيج كومبلي، لو باكيج تيم بيلدين. انا كنخدم في لي تيم بيلدين. جات وي. التيم بيلدين من ا تل زد، راه خاصو لا سونوريزاسيون، خاصو الخدامه، خاصو داك الترونسبورتور اللي غيمشي ليه، خاصو التريسيان اللي غيركب ليه الضوء. راه كاين شي مشاكل في ليفينمونسيال، وانا خدمت في ليفينمونسيال نقول لك كنعرف واحد شنو واقع. القضيه طارق. وي. ونقول لك واحد الطريقه، واحد القضيه. بزاف ديال الناس كيقول لك باغ اكزومبل في ليفينمونسيال، حيت كنشوفوا لا كرياسيون دونتربريز في هذا الدومين ديفينمونسيال. ان سيغتان مومون دابا راه صافا، ان سيغتان مومون كثرات بزاف، وي. تيلمون ولينا كنقولوا راه واقيلا ساهل هذا الشيء. تيلمون كثرات لا كرياسيون دونتربريز في هذا لو دومين هذا. الوغ كو الا ما كانش عندي ان فون ديالي نقدر، حيت شوف، الا ما كانش عندك راس المال، باغلون ديفينمونسيال مثلا، شديتي ان مارشي اللي غتربح فيه مثلا 200,000 درهم، غيخلي لك راس المال ديال الربح. ولكن هاد 200,000 درهم اللي غتربح انت، راه خصك واحد 400,000 درهم ديال راس المال وي. باش يمكن لك تخلص. حيت الناس اللي غيخدموا معاك، حتى لك انت ما عندكش ماتريال سونوريزاسيون مثلا غتكريه كاع من عند بريستاتير ترونسبور، راه هاد الناس هادو ما يتسناوكش تخلص انت. هاد الناس راه خصهم يتخلصوا في نهارهم. راه كيقدر يوصل ايفينمون واحد ل 100,000 درهم، 150,000 درهم، 200,000 درهم، 300,000 درهم، 400,000 درهم ديال راس المال اللي خصو يكون عندك باش يمكن لك تسير هذاك ليفينمون ديالك. اون اتوندون تخلص انت ابخي 60 جور، الا لو كليون احترم لي 60 جور، عاد غتخلص انت، ترجع راس المال والربح. يعني الا ما كانش عندك راس المال اش غدير؟ ها هو عندك المارشي، يلا اشنو غدير؟ غتكري من عند الناس، غتعيط لدي بريستاتير دو سيرفيس اللي غادي يحطوا لك هذاك لو ماتيريال وداك الشيء. ولكن هذوك الناس الا ما خلصتيهمش غيصيفطوك للمحكمه، سي والشركه مروان، ديالك غتسد. سي مروان كيفكرني هذا. خدمت مع واحد الشركه في دون لو كادر د لا كوب 22 في 2016. 2016 قلت لكم 2016 في 2016. خدمت معاهم وكان المارشي كبير زعما، والكاشي حتى هو كبير، عيطوا لي وكل شيء. ولكن باش نخدم معاهم كان خصني نخدم دي ميكرو اونتربرونور، دي ميكرو اونتربريز اللي كان خصهم يكريو لي لو سيت لداك الشيء اللي كانوا كيديروا. ما غنذكرش سميتهم. اللي كانوا خصهم يديروا لي لاشا ديال لي فولورز، اللي كان خصهم نشري البيي ديال الطيارات، لي كات كات باش خصني نمشي، الناس اللي كيديبلاصاو معايا، المصور، الفوتوغراف، الكاميرامان، لا ميرسي. بريس. درت كاع هادشي بديت كنديبونسي انا في لارجون قبل ما دخلت والو، ما دخلت سي صافي. والو.
ولكن صح، حيت شديت لو سي سا. مارشي جو دوا لونوغي، لان كان عندي دي دات بيتوار. هنا اكزاكتلي. خصك تكون درتي السيت، هنا خصك تكون درتي هذه، لدرجه انني مروان قلتي 60 جوغ تخلصت على عام. عام عادي، خوصني عادي عادي. خوصني انا شوف يعني. ديك 60 جوغ وي جوريديكمون بارلون، القانون شنو كيقول؟ 60 يوم. الشركات ديالنا لي كليون ديالنا الله يهديهم، كاين اللي 6 شهور، كاين اللي عام، كاين اللي عامين، كاين الناس اللي ما الدوله تخلصوش الدوله الدوله كاريمون. ستا موفي بايور. الدوله راه حيدات واحد فوالا. القانون ريسامون اللي كان كيدير لها الحجز، راه حيداتو واحد لا لوا اللي كان كيدير الحجز على الممتلكات، لان الجماعات ما كيخلصوش مالوغوزمون. الدوله. ستا موفي بايور. سي مروان، جوج دقائق اخر كلمه تقدر تقول لي جون والناس اللي بغاو يمشيو في الدومين ديالك، والناس اللي طموحين، لان ما شفناش مروان فنان، شفنا مروان اللي كشخص. شنو تنصح لي جون بحال ولدي بحال بناتك بحال لي جون اللي طالعين؟ وتا نصحني تا انا خويا. لا لا، ما نقدش عليك اخويا طارق، انا انت لا. حاشا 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 حاشا. الوغ اللي غادي نقول للناس بعدا، اولا شكرا بزاف خويا طارق على هذه الفرصه اللي عطيتيني اني نتلاقى مع الناس اللي متبعينك بيان سور في الصفحه ديالك. كنشكر اوسي الناس، انا قريت با مال دو كومونتير من بزاف ديال الناس اللي كنعرفهم واللي ما كنعرفهمش. شكرا بزاف بزاف بزاف، كلامكم تاج على راسي. سولتيني قبيله على الصفحه اللي بغيت ندير على لا بوزيتيف اتيتود والحياه الايجابيه. دايوغ انا خديت على عاتقي ان مواقع التواصل الاجتماعي ديالي ما نبارطاجيش فيهم شي حاجه اللي فيها تشاؤم، شي حاجه اللي فيها شي حاجه اللي غتخلي الناس انهم يديبريميو، شي حاجه اللي غتخلي الناس انهم يفكروا بواحد الطريقه فيها الاحباط، الناس اللي تخليهم ما يمشوش لقدام. انا خديت على عاتقي ما حدي في الحياه اخويا طارق انني نبارطاجي الطاقه الايجابيه، نكون ايجابي في التفكير ديالي، في الحياه ديالي، حتى مع العائله الصغيره ديالي. نكون ايجابي. ما كاينش شي حاجه عندي في راسي سميتها مشكل، اي مشكل عنده الحل. ولا بغيت ننجح انا، لا كنت غادي نقدر نعطي ان بوتي مو، ما كنسميش ان كونساي، حيت جو بونس ا 30 طون مازال ما نقدرش نعطي ان كونساي للناس، مازال قدامي بزاف ديال الحوايج خصني نتعلمهم. الا كنت غادي نبارطاجي مع الناس واحد الفكره بالنسبه ليا، اليوم خصنا نفكروا حنا علاش عايشين، علاش كنمشيو للخدمه كل نهار، علاش كنحلموا. هادشي كله كيدور على واحد الاحساس اللي هو الشعور بالسعاده، هو اننا نكونوا فرحانين وراشقه لينا. دونك اللي غنقول للناس، ما كاينش علاش تضيع وقتك في شي حوايج اللي غيخليوك ما تكونش فرحان. تو سامبلوم كنتي غتضر انت شي واحد، سي نورمال غادي تضر حتى انت. الا ما كانش اليوم غيكون غدا غيأنبك الضمير ديالك وغتضر، ما يعجبكش الحال شنو درتي للناس. الا كنتي غادي تبقى تقول لراسك انا ما غنقدرش، لا انا ما غنوصلش، لا انا ما كنعرفش، وكتسلخ في الذات ديالك وكتجلد فيها، هادشي غادي يخليك ترجع للور وما عمرك غتكون فرحان. يعني شوف انت فين، انت فين واصل، لا بوزيسيون ديالك اليوم اشنا هي. واش انت فرحان في الحياه ديالك؟ واش فرحان في هادشي اللي كدير؟ واش خدمتك عاجباك؟ الا ما كانش عاجباك حبس كلشي. الا ما كانش عندي التزامات، ما عنديش كريديات، ما غرقش. وقبل ما ناخذ هذاك الكريدي باباه نفكر ليه ونضرب ليه 100,000 حسبه وحسبه قبل ما نغرق. الا ما كنتش قاد على الزواج ما نتزوجش، الا ما كنتش قاد على الاولاد ما نولدش. نفكر قبل ما ندير اي حاجه. المهم هو انني انا نكون اول واحد فرحان بالحياه ديالي، حيت الا ما كنتش فرحان بها ما عمري غادي نعيش. علاش انا كنوض كل نهار وكنفيق وكنعس؟ دونك بالنسبه ليا، اللي فينا كيعيش اليوم حسن ما كان البارح يكمل، اللي فينا كيقول البارح كان حسن من اليوم خصو يراجع راسو ويقرر انه غادي يعيش بطريقه ايجابيه ويموت ضاحك. صافي. الله يعطيك الصحة. خلاصه آه، القول. بينتي لي أن الحياة سهلة وبسيطة. سهله نعم، بزاف. سهلة وبسيطة. كنشكرو السي مروان على الوقت ديالو. تبارك الله عليك مروان، شرفتيني بالحضور ديالك. جو تو ريميرسي انفينيمون والله خويا. الا تو لو بليزير بور مو خويا طارق. سيغ لا تيت لي زيو، راك على راسي وعيني السي الله يحفظك مروان. ليا. والله الا الله راك يحفظك عزيز اخويا طارق، ويجزيك، ميرسي بوكو. وعيد مبارك سعيد الله لك يحفظك الله وللعائلة يخدك، ميرسي الكريمة. بوكو. Allez, شكرا شكرا au plaisir بزاف، de الله te voir, يحفظك. Inch'Allah. Salam الله alaikum. يبارك Salam فيك. alaikum wa rahmatullah. ميرسي.